سوالف العالم الارتجالي، يعني من اقوى المحتويات العراقيه. المحتوى مالتي، محتوى مال حيدر الفيلي، تحياتنا لابو كرار الذهب، بعض المحتوى، محتوى مال ابو عزرائيل، عالم ارتجاليين يعني. ذن محتويات قوية طاشه بالتيك توك. يعني انا بس على التيك توك يعني، بس ما مشترك بغير مكان. شهرتي على التيك توك، يعني مواضيع على التيك توك. نادين خلت تضحك براس المراهقات قشمرهن. ايه لا والله مو العريضات المراهقات ما يشوفونها. العريضات يتابعنها، العريضات يصفق لهم ويا عريضة مطلقه هاي. زين طبعا مو كل عريضة، مو كل مطلقه عريضة، لا اكو مطلقه تاج على راسي خليها، اتزوجها لو مطلقه 1000 مرة بس تكون شريفه. بس اذا تروح تطبل لوحده عريضة مثل هاي تدفعها على زوجها، حاطه نسوان تدفعن على زوجها، وجينا كلش راح اشقه لازمات تقشع على راسي. حتى عندي اطلع ليش جابوا لي العصابة اليوم، راح تنشر الفضيحة مالتي باعي نادين كلش راح اشقه والله. اندقيت بانسان ما عنده خطوط حمر، ابوي اختلف عليه، انا اخوي من عنده بي اختلف عليه. جايتني وحده قحبه تحكي عليه. وين اللي دزوا لي اياها؟ من دز لي اياها؟ النياج مو؟ ابو سكين دز لي اياها الصورة؟ ابو سكين نادين العصابة جابوا لي صورتي، ترى شوفي فضيحتي قبل جابوها، وبلعت العيال قبل عمليات التجميل. باوع شكلها قبل عمليات التجميل وقبل هذا، باوع شكلها شنه عير. باوع نادين راح تنشر ليش هاي الصورة ان شاء الله، حتى الناس يشوفون شكلي شلون كان قبل عمليات التجميل، قبل امريكا، ايام الدولمه والباكه بالعراق والفاصوليه واليابسه الزينة، كلنا راح تطلع لك اياها. نادين شلونك؟ تحبي كله بالطين، تحب بطعم الطين نادين طبعا. زين تموت على الطين. اوف تقول طبلها واحد خطيه، ولد كل شو ما قالها، قالت له قوم لك وكل خرا، ليش بلعت العير؟ هو تتنيجين وتاكليه كله من وراه. ليش تقول لي لك الخرا خطيه؟ واحد بالبج تباوع له، قال له نادي، قالت له قوم لك وكل خرا، ليش تقول لي لك الخرا؟ مو انت تنيجين وتاكلي كله من وراه. صدرك هذا شلون كبر صدرك؟ غير من المص واللعب شلون كبر صدرك؟ فهميني، ايش تاكلين الخاطر الكعبة؟ انا العب حديد اتمرن صار لي 7 سنوات ما عندي ضخامه مثلك، ايش تاكلين؟ بس فهميني. يشبون بحلقي شي تشبت بالعيه وشي سمين بروتين، مو هي الشبات كلها بروتين. ايش تاكلين؟ بس فهميني. هاي بس اريد اعرف انا. ف الموجودين هنا، وطبعا انتم باخذ لكم شغله، المحبات مالتها والمحبين مالتها، زين تبلغون على فيديو، تبلغون على live، عندي غير حساب، خلوني على التيك توك احكي احسن، لان اذا احكي على التيك توك هناك، اذا احكي على اليوتيوب، اذا افتح اليوتيوب ماكو هسه مالتي، واظل افتح live هناك على اليوتيوب واظل اشتغلها هناك، راح تنقهرون اكثر. جماعة نادين انتم جاي تبلغون على البث، لان اعرف اكو شيء جاي يبلغون هسه على البث، الكحاب العريضات ذني يحب النادين يبلغن. يعني حتى لو سدين ال live هسه مالتي خليني على التيك توك احسن، لان قبل راح تروح لليوتيوب، اذا اروح لليوتيوب هناك ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي كاميرا. حلو؟ باوعد، خلي افهمك حتى تربطيني ويا الموضوع. باوعد ايش راح يصير عندي من اروح على اليوتيوب؟ راح يصير عندي كاميرا HD 4K. شو راح يصير عندي؟ راح يصير عندي مايك، راح يصير عندي مايك، لان من هناك اربط المايك اقدر يصير عندي مايك، هذا مايك احترافي نويمن 4000 يورو، ويصير عندي كارت صوت و iMac، يعني اجهزة احترافية. شو راح يصير؟ راح يصير الغلط 3D، يعني راح تسمع الصوت واضح full، والكاميرا واضحة، واغلط على نادين اللي تحبها، يعني راح تنقهر اكثر. وهناك لو تحطين كلش ما يطير البث هناك على اليوتيوب، ماكو سالفة هاي مال يطير البث وما اعرف شنو باليوتيوب، ماكو هاي السالفة، لان اليوتيوب شركة قوية، يعني شركة امريكية، يعني محصنة من كل شيء. زين؟ ماكو شيء اسمه يطير باليوتيوب يعني. وهاي اصلا عندهم سالفة هسه العالم تتعجب. تتعجب، يقول لك هذا يغلط وما اعرف شنو، فشار وزائد 18. ما يحضرون باليوتيوب وبالتيك توك على ذن السوالف هاي. عندك انت ال level العربي، لان هذا اللي اصحاب التيك توك واصحاب اليوتيوب واصحاب السناب شات، هذول هم الصينيين. التيك توك صيني، اليوتيوب امريكي. انت شايف الصينيين ايش يحكون؟ الامريكيين شايف بلقاءاتهم ايش يحكون؟ هو الرئيس مالتهم ترامب يقول له fuck you. هذا ابن القحبه ايش يقول؟ fuck you، fuck you مو تبا لك، انت غلطانين عليك، انت ضاحكين عليك، قالوا لك fuck you، تبا لك. fuck you يعني نيجك. ترامب هو يقول fuck you. This is President Canada، don't let the refugees come for us. يقول هذا ابن القحبه هذا، شوفه ترامب ايش يحكي، هاي اللغة مالته، هيك level هم بامريكا. يعني ابن القحبه هذا اخت التنيش، هذا رئيس الثاني، تعال اختك انيشه. الصينيين بعد عندك علم يعني تماثيل وبوذا والله، فايش تحكي عادي يعني، بس لا تطلع عيرك، وانت البنية لا تحطين كسك حتى ما تنحضرين يعني، بس تحشين عادي. ما هذا لان التيك توك ترى هذا مو الرئيس مال التيك توك مو يشتغل بربع الله. التيك توك مو جماعة ربع الله يشتغلون عليه، صينيين، واليوتيوب مو الكتائب لازمي، الامريكيين لازمي، فلذلك تحكي براحتك. لو الرئيس مال تيك توك كان من ربع الله كان طير الحسابات كلهن، يعني ما خلوه واحد يحكي هيك. فال level مالتكم يختلف عن level هم ذولا، انت عاداتك وتقاليدك تختلف عنهم. انت عندك هذا الكلام، هاي المسميات، من قال لك كسك وطيزك وعيرك عندك عيب، هذول ما عندهم شيء عيب اسمه، هذا شيء يعني مصطلح طبيعي، يعني حاله حال اي كلمه، كل شيء عندهم مباح باللغة يعني. ماشي حبيبي؟ نادين، وين نادين؟ موجوده؟ تعال نادين، خلي احكي وياك. ايدك تعبت من الكتم اليوم، مو نادين؟ دزيتش الباب بعد الجيش البابليين، راح اسميه حساب ثاني جيش البابليين، اخلي شكو واحد بابلي، اشوري، اكدي، كلداني، كلهم يجون، ذولا قافلين جماعة نبوخذ نصر، اخليهم بس البابليين، يعني عندهم طموح يرجعون الحضارة البابليه، اسوي لهم جيش خاص بهم ان شاء الله. قعدت لي حكت المرة وقال الرجل وحكت، شو عليك انت؟ انت شو عليك انت؟ قاعدين ذول خوات القحبه السعوديين يدعمون واحد زاحف سعودي، تقبر لفك والله تقلبك ياي، قاعدة مشيغن تنيج. نادين يدز لي اسد وطياره، قال بفروخ ذولا خلايجه، سلم مال سلمهم، شو اسمه هذا، سلمهم تيك توك ذولا. كبسوا كبسوا، خليه يصعد البث. عوفه يابا عوفه، هو البث راح يتحول بعد مالت العالم ما يدرون بيه، راح ترجع على ال level القديم مالتي يابا. القصف راح يكون 3D يعني من هيك. ماشي، بس قول لنا سوت بنادين يابا، قولوا لها سوت بنادين. خلي اجيب لي كاسا من الماء وارجع لكم. كاسا من البيرة. نصعد لكم شهود عيان شباب، هسه راح نصعد لكم شهود عيان كانوا حاضرين بالبث مال العريضة نادين الطائي، وخلي يحكوا لكم. شباب اللي بالعصابه اللي كانوا موجودين بالبث مال نادين الطائي، دزونا دعوه وخلي اصعدكم واحد واحد، واحكوا لنا شنو اللي كتبتوه وشنو اللي وليش غلطت عليكم نادين الطائي، وليش سبت امي وليش سبت ابويا، يعني شنو سويتوا؟ جماعة العصابه، انت من كان موجود بالبث مالت القحبه؟ دزونا دعوه، خلينا نصعدكم، خلينا نشوف نتحاور وياكم، نشوف ليش هيجي سبتكم هاي القحبه. زين، وين جماعة القحبه؟ انت ليش انا عرفتك ولد، ما حكيت ترى بالبداية، عرفتك ولد انا. زين، عرفتك ولد، عرفتك ولد، احكي شو تريد تقول؟ اقعد تنيج. شنو؟ نيتك من طيزك. لا بشرفك، صدق تحكي؟ هاي كل قوتك؟ بس هلا خيتك وكل سخطه اللي لزمك تيك توك. عرفته ولد، انا ما حكيت تدرون نقل ترى، انا ذكي وعارف من السوالف، عرفته ولد. خلينا نطق حظر، وين هو؟ خليني يشمك بالبداية، اغلط عليك وبعدين حظر. خليني اشتغل لك هسه شوية في الدقيقة وهذه. انت ابن القحبه من بلعت العير، من انت حسابك انت تحط صوره بنيه. ابن القحبه عير بكل سخة امك. تريد واحد ينيشك؟ تعال قل لي، انا ادز لك، عندي النياج، عندي ابو طبر يني يدور حلوين بالعصابه، عندي ابو طبر يدور حلوين، عندي ابو شيف يضرب كل شيء. دوشكه ينيج حتى الحائط، صهريج، هلكر بس يكفر وينيج. عندنا ياچه يدورون فروخ يعني بالعصابه، قسم بنات يدورون، قسم يدورون حلوين. فانت ليش تسوي حساب مال ابنيه؟ تعال طب يقول لهم خلي طيزي يحكني، اريد عيره بكس اختي احطه. زين؟ وانا اجيب لك واحد من العصابة ينيجك ويفخر، كلهم بالعراق يعني اغلبيتهم موجود عنده عصابة بامريكا، ولكن بالعراق اغلبيتهم يطبون ينيجوك وينيجون اختك اذا مرتك، الوالدة ينيجوها، الرضيعه، اي وحده ينيجوها. فانت ليش تسوي حساب مال بنيه وتصعد تغلط؟ ليش تشوه سمعه البنات ابن القحبه؟ سوي لك حساب مال ولد واحكي بيه واكتب انا فرخ. سمي ال bio مالتك، احكي عاد هذا تيك توك صيني. سمي نفسك قول اني فرخ. راح يطبوا لك النيات كلهم. ماشي ابن القحبه؟ يلا. وين هو؟ خليني اشوف، خلي حضره. شباب الولد اللي كانوا بالعصابه وينهم؟ كانوا حاضرين بالبث مال نادي الطائي. هذا ابو سكين، هذا ابو سكين قرام، هذا ابو سكين، هذا يدور فروخ يعني. شباب منو بالعصابه يدور فروخ؟ خليه يضيفه. انا اعرف بس ديكستر النياج. انت شو تنيش؟ انت تنيش بس كحاب لو بس فروخ هم يعني عادي ماكو مشكلة. ابو ساطور هم يدور فروخ، يعني هم اغلبيتهم يدورون فروخ بالعصابه. يلا كل شيء اهم شيء اللحمة، كل شيء يضربون العصابة، اهم شيء اللحم يعني يقول لك. اهم شيء الاحتكاك يعني، اهم شيء اكو شيء يحك به. الولد اللي كانوا بالبث مال هاي العريضة نادين وينهم؟ دزونا دعوه خلينا نحكي وياكم، خلينا نشوف شنو قالت لكم نادين وشنو كتبتوا وليش هي سوت لكم. عندنا واحد ابو موس، هذا اجاني ابو موس، خلينا نشوف ابو موس شنو سوى نادين. شلونك ابو موس؟ العزيز شلونك؟ شو اخبارك؟ شنو سوت لها نادين؟ ليش هيك غلطت عليكم وحضرتكم وسبتني؟ حطيت الموس بالعنابه مالتها انت؟ حطيت الموس بنص كسها. حطيت الموس بنص كسها. ايه قالت من حطيت الموس بنص كسها؟ هي قامت تخاف من العصابة، شافت الهاشتاج صعد قامت تخاف من يمنا. بنت القحبه ام العيوره. ايه خاف من يمكم، بس ليش ما ضربتها على طيزها الموس؟ ليش ضربتها على كسها؟ استعجلت؟ ضربتها بكسها احسن حتى بعد ما تنيش من قدام. زين شو رايك فيها؟ هي تقول انا امثل الامراة العراقية يعني نادين. الو وياك مخلد. النياج مالك كان اخوك؟ اي هو قامها، كان يشتغل بالمولده، هي كانت يمه. كم مرة ناش نادين؟ بقى وياها سنتين. منين ناش؟ بس جاوبنا على السؤال لا تحكي وايد. كم مرة ناش نادين؟ 10 مرات مخلد. وين ناش نادين؟ بالمولده. شلون ناش نادين؟ فرنسي. زين نادين القحبه من ناش نادين، ايش قالت له نادين؟ قامت تعيط. قالت له نادين انه انا عندي تيك توك واحكي على مخلد العراقي القحبه؟ ايه قالت له. قالت له مخلد العراقي هذا لين ما ينيشني نادين القحبه، قالت له مو؟ ايه فوخها نادين لو ما فوخها؟ فوخها سنتين ظل ينام وياها، بعدين هي بنت القحبه. سنتين ينيش بنادين. زين انت سويت لها اليوم؟ حطت الموس بكس اختها وش سوت لك؟ قبل فتحت كسها وضربتها موس. قاعدين يخافون بيه بطيته. عاشتي. احنا العصابة جوزنا. نشكرك على الشهادة، خلينا يصعد لنا عضو ثاني من العصابة. انا بخدمتك، انا بخدمتك. يصعد لنا عضو ثاني من العصابة دزونا، انت ظل على ما يدزينا واحد، العصابة لكم المايك اللي كنتوا موجودين بالبث مال نادين دزونا دعوه. صيحوا لنا صهريج، الجواب كلهم خلي يجون. ديكستر البث دز لل group لهم مخلد هناك يريد العصابة كلهم خلي يجون، خلي اصعدهم خلي يحجون اليوم البث للعصابه، نشوفهم ايش عندهم مشكلة ويا نادين. انت السولف.